السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. غادي نحكي لكم بعض الاحداث اللي غادي يكونوا في الحلقه الاخيره مسلسل الشيق الدم المشروك. الحلقه الماضيه سالات فاش رحمه مشات عند قاسم الحبس وقالت ليه غادي نكمل القصه ديال خيره. غنشوفوا اصدقائي من خلال الكلام ديالها مع قاسم غادي تبين ليه اللي راه خدوج ما عندها حتى شي علاقه بيونس. وهنا غنشوفوا قاسم اللي غادي يندم بزاف انا وصفاها لمرتو وولدو، الولد اللي كان كيتسنى فيه هذه سنين. قاسم ما غاديش يقدر يعيش مع هذا الخبر هذا لان تانيب الضمير ما غاديش يخليه. داكشي علاش غادي نشوفوا قاسم ما غاديش يقدر انه يبقى على قيد الحياه، وغادي نشوفوه بلي غادي يصفيها لراسو في السجن. الاخبار غادي توصل للبنات، غادي توصل لسعيده عزيز عليها خالها، وغنشوفوا سعيده اللي غادي يبقى فيها الحال بزاف. من بعد اصدقائي غادي نشوفوا باللي سعيده غادي تكتشف ان رحمه عندها يد في داكشي اللي وقع الخدوج، حيت غنشوفوا سعيده اللي غادي تمشي للدار ديالها اللي كاينه في المدينه. وهنا غادي تتلاقى بالجاره ديالهم اللي هي حياة غادي تبدا تقول لها كيف بقيتو من جهه يعني الزوجه ديال خالك. وهنا غادي تقول لها داك النهار كانت رحمه هنا وسولتها عليك. سعيده غادي تقول لها واش انت متاكده بلي رحمه كانت هنا؟ غادي تقول لها ايه كانت هنايا في داك النهار نيت اللي وقع الحادث. المهم اصدقائي غادي نشوفوا سعيده هنا غادي تبدا تشك في الاخت ديالها رحمه، وغادي تقول اشنو جات دير داك النهار هنايا. اذا هي كانت عارفه بلي يونس يعني فاش صيفطات يونس لهنا كانت عارفه بلي قاسم غادي يجي للدار. المهم اصدقائي هنا غادي نشوفوا سعيده اللي غادي تمشي عند رحمه وغادي تقول لها فين كنتي داك النهار. هنا رحمه غادي تقول لها كنت في السوق، وغادي تقول لها واش مشيتي ديري داك النهار في الدرب. غتقول لها انا ما مشيتش، ولكن تقول لها كاين الناس اللي شافتك حياه. هنا اصدقائي غادي نشوفوا بلي رحمه غادي تبدا يعني تبرر ليها باش تخرج من هذا المشكل هذا، ولكن سعيده غادي نشوفوها بلي غادي تكون متاكده ان رحمه عندها يد في هذا الشيء اللي وقع. المهم اصدقائي غادي نشوفوا بلي رقيه اللي ولادها كلهم يعني توفاو وبقات رقيه غير بوحدها. رقيه غادي نشوف اصدقائي بلي يقدر ان يونس هو اللي غادي يساعدها، لان يونس هو اللي عرف دوك الوثائق فين كاينين، وبلي هذوك الوثائق فيهم يعني التيتر ديال الارض ويعني الاملاك كامله ديال رقيه، وبلي خيره فعلا دات ليها الاملاك ديالها، وبلي رقيه فعلا كتقلب غير على الحق ديالها. المهم اصدقائي من بعد ما يونس عرف يمكن هو اللي غادي يتعاون مع رقيه، حيت رقيه ما بقى عندها حتى شي واحد يعني كاع ولادها مشاو، هو اللي غادي يتعاونها معاها باش انا ترجع الحق ديالها. وغنشوف اصدقائي في هذه الحلقه هذه باللي غيتا غادي تكتشف راسها بلي راها حامله. المهم غادي توصل الخبر ديال ميلود بلي ميلود راه حتى هو توفى. هنا غنشوفوا غيتا اللي غادي تاثر بزاف بالرحيل ديال ميلود. غيتا ما عرفاش راسها بلي رحمه هي اللي صفاتها الميلود، حيت اصلا غيتا صيفطات ميلود للدار ديال خالها، ولكن رحمه سبقات ميلود لهاديك الدار. رحمه شكون اللي قال ليها بلي راه ميلود غادي لتمايا؟ اذا غتكون رحمه هي اللي قالت لغيتا باش تصيفط ميلود لتما يتخبى فيه، ولكن هي غير دات لي خطه باش يمشي لتما ويلقى يعني العصابه ديالها كيتسناو فيه تمايا. المهم اصدقائي هاد الحلقه هذه يعني غنشوفوا مجموعه من الاحداث، وغادي نشوفوا كذلك بلي رحمه غادي تمشي هي وخواتاتها للمقبره وغادي يمشيو يزوروا الام ديالهم خيره. كنشوف اصدقائي بلي رحمه تبقى الاصل على الام ديالها واكثر، لان رحمه ادات واحد وليد صغير اللي ما داير حتى شي حاجه. المهم اصدقائي شفنا بلي حاده عطاتها الوراق عند بالها بلي راه هاد الوراق هادو عطاتهم لانسان اللي غادي يرجعهم يعني للرقيه، ولكن السؤال علاش ان حاده ما عطاتش هذيك الوراق للرقيه نيشان؟ علاش بقات مخبياهم هاد المده كامله وهي عارفه بلي راه هاد الوراق هادو هما الاملاك ديال رقيه؟ المهم رقيه طلعت في الاخير بلي قدام رحمه يعني الشر ديالها قل من الشر اللي كاين في رحمه. على الاقل رقيه كانت تقاتل على واحد الحاجه اللي هي ديالها، اما رحمه خدات الاملاك اللي ماشي ديالها.
وحتى انها تهنات من بزاف ديال الاشخاص اللي كتشوفهم بلي عقبه في الطريق ديالها وبلي غادي يديو ليها الاملاك، من بينهم قاسم اللي هو خالها ولد خالها حيت هو من الورثه، صالح حتى هو اللي هو وارث. غادي نشوف اصدقائي رحمه غادي تبغي انها تادي حتى لخواتاتها، لان غيتا فاش صيفطاتها فاش زوجتها الميلود كان بامكانها انها تعارض، وكان بامكانها انها تهرب هذاك النهار فاش لقاتها تما، ولكن خلاتها. هي كان الهدف ديالها هو ان رقيه تصفيها الغيتا، ولكن غيتا قدر ميلود انه ينقذها. وحتى سعيده فاش مشات حطات يعني رحمه حطات التليفون ديال صالح في الدار ديال قاسم، سعيده مشات لتمايا ولقات التليفون. يعني لو ان سعيده صفاتها القاسم كانت سعيده غادي تمشي فيها. يعني الخطط ديال رحمه هي كانت باغا انها تادي خواتاتها. رحمه اللي كيهمها هما الاملاك، هادشي اللي كيهمها. المهم اصدقائي غادي نشوفوا بلي القصه اللي غادي اللي قالت القاسم انا غنكمل القصه ديال خيره، هو ان خيره كيف ما انا قاسم هز بنات خيره ومشداهم المدينه وحرمهم من الام ديالهم، كيف ما دار ليها حتى هي خططات وحرماتو من الابن ديالو اللي كان كيتسنى فيه هاد المده كامله. المهم اصدقائي هادو بعض الاحداث يعني اللي غادي يكونوا في الحلقه الاخيره. مسلسل شيق ضمن المشروق، احداث ديالو جميله بزاف. المهم اصدقائي قولوا لي الراي ديالكم في التعاليق، كيف جاكم هذا المسلسل هذا، واش عشتوا معاه لحظات اللي هي جميله بزاف. المهم اصدقائي الحلقه 29 كانت حلقه اللي هي مؤثره بزاف، خصوصا جواد فاش دافع على الام ديالو وقال لها ما تسنينيش العشاء، اثرات بزاف يعني في المشاهد. المهم اصدقائي هادو بعض الاحداث اللي غادي يكونوا في الحلقه الاخيره. شكرا لكم بزاف على الوفاء ديالكم والدعم ديالكم والثقه ديالكم. الا كنتوا اول مره كتشوفوا قناه ايمان شانيل اوفيسيال، نتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. ومرحبا بكم الف مرحبا في قناتي اللي هي قناتكم. المهم كونوا اصدقائي في الموعد، دائما غادي نجيب لكم احداث وحلقات مسلسلات المغربيه اللي كيتعرضوا على القناه الاولى والقناه الثانيه. شكرا لكم بزاف على المتابعه وعلى الدعم ديالكم. ما تنسونيش بالبارطاج، ما تنسوش تخليو لي شي كومونتير يكون زوين بحالكم. وكيف ما اصدقائي عودتكم ووعدتكم دائما ان شاء الله غادي نجيب لكم الاحداث ديال المسلسلات المغربيه. مع السلامه اصدقائي، تبارك الله عليكم، الى اللقاء.